عند خويا يونس البركه، مرحبا بكم الخوت. شوفوا الدراري نعم سيدي كيفاش داير، غادي نصور لكم الموقع فين كاين وكلشي فين كاين عند خويا يونس، وبغيتكم تدعموه كاملين. انا جيت اليوم باش ندعموا هاد البلاد. مرحبا بالمغاربه كاملين ديال سلطنة عمان، المغاربة وعمانيين مرحبا بكم كاملين، واي جنسية مرحبا بكم. ها الدراري هذا هو نعم سيدي، بسم الله. ها انتم كما تشوفوا هذا الشيء المغربي، بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. شفتوا الشيء المغربي كيف؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. انا نصور لكم الموقع، نحط لكم رقم التليفون تواصلوا مع الدري. مرحبا بكم في بركة مقابل مركز الشرطة، مرحبا بالجميع. عنده قهوات، عنده، انا نصور لكم les détails كامل. مرحبا خوت، مرحبا بكم. جيت اليوم فين؟ بركة. الخوت اللي في بركة واللي قريبين لبركه، مرحبا بكم عند خويا يونس. انا جيت اليوم ندعم خويا يونس في المشاريع المغربية. هذه مقهى مغربية، هيا coffee. شوفوا زميلي على اللوحة كاملة وعلى المحل. بغيتكم تدعموا ولد بلادكم كما جيت انا ندعموا اليوم ونتعاون مع ولد بلادي. مرحبا بكم. الموقع ديالو فين كاين؟ كاين في بركة مقابل مركز الشرطة. زميلي على مركز الشرطة اللي في بركة، المحل هو هذا. غادي تواصلوا على الرقم اللي في الشاشة وغادي يرسل لكم location، ومرحبا بكم. غادي نوريكم شنو اللي عنده. مرحبا، ندخلوا للمحل باش نشوفوا شنو اللي كاين. مرحبا بالمغاربه. هنا كنهضروا كما تشوفوا، هنا كاين عندنا مسمنات داكشي ديال الدار، كاين عندهم مسمن الحرشه كما تشوفوها، كاين عندهم حتى البغرير. دابا خلص من عنده البغرير، عنده كرواسه، عنده هذا ديال اللقامي، باقي وعنده غادي يصوب لكم حليوه ديال التشيز كيك، وغادي يصوب لكم شنو. اجي نشوف عاوتاني عند يونس. يونس انا صوبنا واحد الساندويتش، ها هو ساندويتش هذا السريع كما تشوفوا ما شاء الله. يونس هذا الساندويتش ديالاش؟ هذا ساندويتش فيه thon، roll، لانشون، شوية مطيشه، شوية يعني شيء تزويوه. حاجة عطينا يونس شنو يونس اللي كان عندك هنا في القهوة؟ اول شيء المغاربة مرحبا بكم عندي. مرحبا بكم في هذا النهار كبير هذا ان شاء الله، الله ييسر الامور. عندنا سيدي هنايا عندنا حريشات مغربية، عندنا هنا حريشات مسمنات، يعني ديك حلوة، اي حاجة ديال الدار يعني كنوجدوها ان شاء الله. وعاوتاني قهوة، وعندنا القهوة هنا هي بريسا، يعني عندنا كابوتشينو، اسبريسو، اي حاجة يعني خاصة بالقهوة موجودة هنايا. مرحبا بكم. وشنو اللي غادي توفر من بعد؟ يعني يكون توفر عندك هنا جميع الساندويتشات صوبوهم مزيان ان شاء الله، يكون جميع الساندويتشات وان شاء الله. اول شيء عندكم تدعموا ولد البلاد، ولد البلاد يلاه فاتح. كنتمنىكم تدعموا اي واحد في السوشيال ميديا ولا بنات البلاد ولا شي حاجة تعلو. كبروا ولد بلادنا والله يسهل عليه. احنا جينا نكبروا به والله يسهل له اموره ويسهل عليه. وتحياتي لكم خوتنا. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله على القهوة كيفاش دايرة. شوفوا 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 ما شاء الله ما شاء الله.